لقد لامني في حب ليلى أقارب أبي وابن عمي وابن خالي وخاليا، يقولون ليلى أهل بيت عداوة بنفسي ليلى من عدو وماليا، أرى أهل ليلى لا يريدون بيعها بشيء ولا أهلي يريدونها ليا، قضى الله بالمعروف منها لغيرنا وبالشوق والإبعاد منها قضاليا. قسمت الهوى نصفين بيني وبينها فنصف لها هذا لهذا وذا ليا الا يا حمامات العراق اعنني على شجني وابكين مثل بكائيا يقولون ليلى بالعراق مريضه فيا ليتني كنت الطبيب المداويا فشاب بنو ليلى وشاب ابن بنتها وحرقه ليلى في الفؤاد كما هي علي لئن لاقيت ليلى بخلوه زياره بيت الله رجلان حافيا فيا رب قد صيرت ليلى هي المنى فزني بعينيها كما زنتها ليا والا فبغضها الي واهلها فاني بليلى قد لقيت الدواهيا يلومون قيسا بعدما شفه الهوى وبات يراعي النجم حيران باكيا فيا عجبا ممن يلوم على الهوى فتى دنفا امسى من الصبر عاريا ينادي الذي فوق السماوات عرشه ليكشف وجدا بين جنبيه ثاويا بساحرة العينين كالشمس وجهها يضيء سناها في الدجا متساميا